السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم مصطفى من قناة بيجمان. الفيديو ده بصراحة مش عارف كنت اتكلم عن ايه، فلسه بجهز يعني كام حاجة كده، فان شاء الله يعني ايه خلي كده كام حاجة اللي هو كام فيديوهات عشوائية يعني. فبس يلا بينا على الفيديو. العركة بدأت من هايس شرق الخصوم قفلته في كلمة عشان انت شبشب لابسه في رجلك مش جاي في ندبة انا جاي في حرب وكله يفهم كلامي أقسم سهل. العركة بدأت من هايس مين دول؟ مين دول يا جماعة بجد والله؟ الله العظيم عمري ما حلكوا انتوا وانا تحت الطلب تزاولوا مني يا شوية علب رافع شعر ممنوع الكلام لو مستر سعيد حبيبي يا مستر. يعني مين اللي يستاهل الحرق؟ اسرائيل اللي بتقتل في الناس ولا العرب اللي بيتفرجوا عليهم هما بيقتلوا؟ المنوفيه. منوفيه. منوفيه؟ انت بتتكل على الله عشان تشوف انت. عندك حق. عموما كده يا جماعة ناخد بريك بس ايه 5 دقايق كده اتكلم فيهم، عشان بس الفيديوهات هنا ايه كتير، وانا بصراحة يعني ماليش اصلا في الرياكت وكده، لسه اول فيديو اعمله رياكت، فمش عارف الدنيا هتبقى ماشية ازاي. ولو مش واخدين بالكم انا لسه يعني الاضاءة حاولت اعمل فيها اي حاجة، الكشاف ضارب في عيني اللي هو مخليني ايه مش شايف حاجة اصلا. يا رب تكون الاضاءة واضحة بس شوية بالنسبة لكم كده. بالنسبة للفيديوهات الجاية ان شاء الله انا مش عارف الصراحة هتبقى ماشية ازاي، فلوجات ولا رياكت ولا هيبقى ايه النظام، مش عارف يعني مش عارف احدد المحتوى، بس عايز اسيبه اللي هو مفتوح، اللي هو يعني مش هخليه محدد لحاجة معينة، لان انا لسه في الاول انا مش عارف انا هودي في ايه، يعني انا مش عارف ايه الحاجة اللي هتجيب معاكم انتوا فاهمين. فان شاء الله يعني في الفترة الجاية ايا كان بقى انزل فيديوهات او صحيح وصلنا 8 المشتركين اللي عند دول والله نزل عسل. كفاية ان انتوا بص متعرفوش اي حاجة، شفتوا فيديو وخلفيته سودا وانتوا دايسين عليه واشتركتوا ناس زي السكر. ده بقى الفيديوهات الجاية يعني مش عارف نظامها هتبقى ماشية ازاي، بس اللي هو انا على قد ما بقدر اصور في اي وقت وانزل ان شاء الله. وبس لو حد عنده فيديوهات او اي حاجة ممكن تمنشنولي فيها. وبس نرجع تاني. الحاجة منال المديرة هي اللي هتراضينا. الحاجة منال المديرة هتراضينا. يا جدعان بتوع التيك توك ده الناس اللي بتطلع لايفات، يعني انا مش ضد انك انت تطلع لايفات، انت براحتك اعمل اللي تعمله، بس خليك كرييتيف يعني اطلع بحاجه جديده. اصلا انا مش شغال فاهم، مش مع نبطش يعني، انا مش طالع هدخل لايف. مين انا عايز هموت واعرف مين اللي بيتفرجوا على اللايفات دي، يعني مين اللي هيخش لايف يقعد يكتب له اسمه انا بصراحه. على طاري المونتاج اخيرا تعاقدت مع اديتر، ومن اليوم ورايح بصير انا اصور وهو يمنتج، فبيخفف عني الشغل، فمن اليوم ورايح بتشوفون مستوى اديت جامد. اهو ده انا بقى هشوف ده، اهو ده انا مونتاج والله العظيم مونتاج يوزع الخرا، انا عارف لسه في يعني مش عارف الدنيا، بس على قد ما بقدر والله اعمل اي حاجه، بس ودينا بنتعلم اهو يعني. انا ما كنتش كده. انا نفسيتي بقت في الارض من 5 سنين كده، كنت فريش كده يا جدعان يا جدعان انا بقول لكم انا مقفول، اقسم بالله مقفول خلق، هي ناقصه. مش قلنا حاجه كده حلوه يا جدعان، مش كده يعني. شيري الستريتش ده جنس اندر ده سنتر ده دون تينتر ده في الكريتش ده دون تينتر ده في الكريتش ورد عليك يا باب الكلام يلي كلام. الحمد لله يابا خلصت امتحانات، انا في الاجازه، واكيد انتوا في الاجازه، احنا في نص الترم يا باشا، احنا المفروض كده ايه يعني في السليم. الفيديو ده جاي لي متاخر، لا كده في ايه مال يا جدعان، راجعوا نفسكم كده وابعتوا الحاجه في وقتها، وانا اللي مبردش. لا زبده انا احلى. انا بقيت صايع. بس استنى يوسف، مش عارف كنت عايز اقول حاجه ونسيت بصراحه،
بقول لك ايه يوسف يوسف بطلوا بقى شغل الكركاع كركاع. موت يا اسطى والله العظيم. على العموم هسيبك زي السمك تعوم تعوم. ابعتها لي. ابعتها لي. جدعان رضا البحراوي ده ايقونة، مش محدش مديله اهميته، زوم معين بس اللي مديله اهميته اللي هي الفئة الشعبية. رماك أحدهم بكلام جارح فارمه بالورود مع المزهرية طبعا والطاولة كمان إذا قدرت. والله إن الحاجة هذه تمثلني. بس خد بالك يعني ايه ده يا جدعان ده؟ يعني الست الكبيرة خضت ليه كده يا ولاد المفترية؟ السلام عليكم يا رجاله. عماله تبرق وترعد، فالواحد لا يسعه الا ان هو يقول يا رب، يعني بتمطر وبتاع، فيا رب يعني يا رب يعني ايه، من غير ما نوضح فيا رب. يا رب والله يا رب فعلا انت اعلم. يا رب انت اعلم والله العظيم. يا رب. انا ظهري بيوجعني يا عماد. يا لهوي يا عماد انا ظهري بيوجعني اوي يا اسطى اوي. قاعد امبارح مطبق من الساعة 8 الصبح لحد الساعة 10 كام 9:30 بالليل. والله العظيم اما ظهري ورم. الحمد لله. مش هنشتكي. كل اللي بيجيبه ربنا حلو واحنا راضيين برزقه، بس تيجي غيرنا مش لاقي. كوفي. عارفين هي كان قصدها ايه؟ انا فاهم دماغها. هي قصدها لما شافت البيتزا اللي هو ايه، عايزه بقى كوبايه كوفي، فاهم؟ اللي هو لا البيتزا دي عايزه كوبايه قهوه بقى كده اللي هي ايه، فاهم؟ فهموا البنت دي معديه. استنوا ان شاء الله الفتره الجايه هتشوفوا حاجات هتعجبكم ان شاء الله. بجهز لحاجات كده كمان حاجه كويسه يعني تنزل الفتره الجايه، حاجات ضرب نار. اصبر انت بس واتقل عليا وادلعك. بس انت اعمل شير ولايك وسبسكرايب. ما هو شير ولايك وسبسكرايب هو بيتقال كده، لايك وشير و لايك وسبسكرايب. الواحد مبرجل ودماغه مقلوبة، والواحد يعني دماغه كده وكده. لايك واشتراك يا اسطى، اعمل لايك واشتراك ريح دماغك. انا مش عارف صعب على نفسي ليه وبس. وان شاء الله اللي جاي يعجبكم. متنسوش اهل فلسطين في دعواكم. هما دلوقتي في محنة ولازم نفضل فاكرينهم. مش معنى ان هما طلعوا ترند فترة او حكاية الحرب اللي حصلت من فترة دي انك انت مثلا خلاص الموضوع اتقطع مبقاش تنزل بوستات عنهم خلاص تنسى. لا احنا لسه فاكرين، وانت كده ما تملكش حاجة في ايدك غير انك انت تدعي. والدعوة دي يعني حاجة كويسة انك انت بدعوك وبقلبك معاهم. خليك وما تنساهمش بدعواك. وكلمة لأهل فلسطين لو في حد بيتابعني منهم يعني أو هيشوف الفيديو ده بعدين، شد حيلك اجمد كلنا معاك والله. مش معنى ان احنا مفيش تدخل سواء بجيوش او يعني اي طريقة ايا كانت ان احنا مثلا مطنشين او كده. لا طب الشعب كله متضامن معاك، فاهم؟ فشد حيلك كده انت قدها. وان شاء الله نصر الله قريب وان شاء الله ترجع لكم ارضكم. وكلمة بقى لاي اسرائيلي بيتابعني، احذر مني انا المطرشم. يلا انا لو شفتك والله العظيم انا نازل بكرة ان شاء الله. نازل فين؟ كان اسمها ايه؟ نازل بكرة ان شاء الله القلعة. هناك في سياح كتير. لو شفت اي اسرائيلي في الشارع هلقطه وهجيبه. انا بقولك احذر مني. احذري مني يا اسرائيل لو الحدود اتفتحت. احذري مني يا اسرائيل لو الحدود اتفتحت. خافوا بقى لو الحدود اتفتحت يا اسرائيل. وبكده تكون خلصت فيديوهاتنا النهاردة. مش عارف هم كانوا كتير والله، بس انا شلت منهم كتير في المونتاج يعني. في حاجات ما ينفعش يعني اللي هي اعمل عليها رياكت اصلا، فاهم؟ وانا اصلا لسه مش عارف، في حاجات مش عارف اعمل عليها رياكت. فبس يا رب يكون الفيديو عجبكم
ومتنسوش تعملوا شير ولايك وسبسكرايب وارفعونا اكسبلور وبس. السلام عليكم.